السلام عليكم الخوت، كدايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في هاد الكانتي ديال الاوبستاكل. غادي يجريو تنقاص كما كنقولوا له، اولا الهي. الديبار غادي مع 5:30. غدا هي هونديكاب ديفيزي ريفيرونس 17-19 3600 متر. 15 بارطو فيها 15 نوب بارطو، هي 16 عود و 15 نوب بارطو بقاو 15. المهم الخوت، غنهضرو على الخيول ديالنا. اول عودة الخوت غنرشحو هما اول اونطرينور هو دافيد فيرا عندو 5 ماشو بوغي. تنظن الخوت الخمسة غيكون بلي 5 بروميي. والعود الثاني الخوت هو الرقم 10 غرين دو بونور، كندير معاهم 5 وكندير 5 كاتريام. هادي هي الكاتيجوري اللي خصها ترجع، فيها 5 وفيها 10 5 وفيها 2 3 حتى هو غادي نزيدو عندو ديك 72 كيلو مارسي رولو. كنا 5 و10 و2 وغنزيدو رقم 3. رقم 3 الخيول ديال مريم، تاهي غتكون مطلوبة. عندو دوزيام في البروفانس وعندو اريتي في الاوتيل. هاد العود عندو اريتي تنظن في الاوتيل اريتي في 56,000 اورو، تقريبا نفس البري. كان مشى مستر جولد هو اللي كان ربح. هذا غادي نرشحو الخوت. رقم 3 مشى ب70، مشات كاتيجوري شوية عالية وكندير فيها مستر جولد. رقم 4 كندير فيها كاتريام. ومشى للبروفانس التروا ودار دوزيام ورجع غيجري مع الربعة. يعني يقدر يجي التروا على انه مشى ب70 كيلو عطاو 66.5. المهم قلنا خوتي 2 و3 و4 و5 و10. 2 و3 و4 و5 و10. 5 ديال الخيل. وغادي نزيدو رقم 1 دكتور فونتوناي، تا هو هاد الواحد 72 كيلو اولا 71 كيلو. ممكن هاد العود هذا، ممكن هاد العود تا هو جاري في 48 وجاري في 56. 3600 في تيران سوبل. اخر كورسة دار فيها اريتي في 48. 48 كتكون قاصحة على 56 بكل صراحة. المهم 48 ألف أورو كتكون قاصحة، دار فيها اريتي وتحول ل 56. 56 كتكون ضعيفة على 48. هادي تاهي 48 دار فيها نافية، و 56 دار فيها غانيو. الفرق ما بين البريات، شحال من واحد غيشوف البري ديال 56 غيقولك راه صعب من 48، ولكن العكس. هو 56 ألف أورو رابحها غانيو، جاري مع خيول واعرة بزاف، بيك باور، بيك رويال، وانبا. وهذا غيربح غانيو كما كتشوفوا. غانيو وفيك رويال كان دار تروازيام، عاود سوليد هاد العود هذا. المهم هاد الواحد غادي غينافسهم غدا. يعني لهاد الحساب الخوت قلنا سويفي الان والدو والتروا والكات والسانك وزدناهم 10. تقريبا هاد الخيول مشاو بعضياتهم كما غنشوفوهم هنايا.
هادي كتمشى تريكلامي تقريبا أسبوع باش مشاو هادو. كان جا 12 اوتسايدر هاد 12 هذا ريكلامي هاد الكورسة هادي، ريكلامي في 3600 وكان 7 تروازيام، وهاد 7 كان مشى معاهم، مشى في 56,000 أورو دار نو بلاسي، وجا الريكلامي دار تروازيام، 11 دار ويتيام، 6 دار اريتي، و 6 دار نافيام. كما كتشوفو هنايا ملي مشاو 56,000 أورو 7 دار نو بلاسي، والكات دار دوزيام، والدو دار تروازيام، والخمسة دار كاتريام، والعشرة سانكيام. هزينا هادو كلهم زدنا معاهم الواحد، هي 5 ديال الخيول، وغادي نزيدوهم وزدناهم الآن، وزدنا معاهم الخوت التروا، دزينا الآن والدو والتروا والكات والسانك والديس، 6 ديال الخيول. كما كتشوفو 69 69 70 69 70، يعني ممكن تضرب لي بتي نيميرو، ممكن وجات غالية بزاف، 44 44 14 وجوج فافوريين هادي، وضربو الخيول كبيرة. المهم الخوت، غادي نزيدكم واحد جوج ديال الخيول اللي عندي، واحد فيهم غادي ضروري غيجي، وخا رونطري وتصيدر هنايا، هنا غنهز عود. العود اللي غنهزو ماشي هو جوشوا دريم وإنما سانتانا دو بيرليز، سانتانا الخيول ديال روبير كولي مدخل جوج ديال الخيول، 14 و 7 14 تقريبا مازال مجراش في 2021. عاود في يدو الشغل الخوت، عنده 7 كوري، 7 جا اوتسايدر في الريكلامي، ودابا جايلو من 14. هاد الكورطوز وخا رونطري كنرشحو بقوة باش نحطوه في البرونوستيك. 5 تروازيام نو بلاسي، تروازيام نو بلاسي، 8 نافيام، 7 6. هذا هو مون شوفال الخوت. هاد العود هذا عاطينو 63 كيلو، تنظن مغيشدوش هاد العود هذا، عندو 10 الكانتيات، 3 ديال لابلاس، 62 مليون، 45 30 38 34 3600. جرى آخر كانتي ديال آخر كورسة في 62 تنظن، 62,000 أورو 6. هاد العود ديال 14 كيتغلب على بعض الخيول غدا فافورية، مشى ب 62 كيلو، مشات كاتيجوري عالية الخوت، مشات كاتيجوري عالية، وكان مشى معاه جيمي دوليل. كما كتشوفو هاد جيمي دوليل هو قيلا هو الكرون فافوري غدا، بقى كيجري معاه توقف. جيمي دوليل تنظن هو الرقم 2، هو الدوزيام فافوري، فايت يتغلب على 14، ومازال مغلب على شي خيول، غادي نتبعوه في لي كورس ديالو. هنا 3900 دار نافية، 6 مشات في الريفيرونس 18 حتى ل 45، قصح من 56. ريفيرونس 18، والريفيرونس ديال غدا نشوفو الريفيرونس ديال غدا شحال غادا. تنظن ان هاد العود ديال 14 ريفيرونس 17 حتى ل 19 هو 18. تنظن ان هاد 14 يقدر يكون هو البونيس 3. مشى بانوفوي الدايري
مشى معاه طريز، مشى مع الطريز الخوت. وغادي نزيدو نشوفو الكورسة اللي دار فيها نافية ب65. هادي ريفيرونس 19 في الأوتيل، كنتغلب علو بيلينيسي وبانوفوي دايري. غادي نزيدو نبحثو حيت عندو هاد العودين 63 كيلو دابا، 65 كيلو. دار ويتيام الخوت، دار ويتيام هاد العود هدا. حنا غنتبعوه. لا كازاك تبدلات، هادي في الدياب معندنا ما نديرو بها. هادي كورسة دروات، هي الكورسة هادي كوم 68 كيلو. شوفو هاد الجوكر واش غيجيبو غدا ولا لا. اوتيل كرون بري، هاد الاوتيل هذا كرون بري دو جوني كليب، يعني مشى ب70 كيلو، مشى ب4.4 كيما كتشوفو، 4.4 ومشى ب70 كيلو. تنظن ان هاد العود ربما تكون نوبتو غدا هذا. الاوتيل طروازيا ب8.5. الروك النوم بخيدوم، هاد العود عاد جا مؤخرا في الكانتي كما كتشوفو الخوت. هاد النوم فريدوم جوج كانتية تلصق فيهم. طروازيا في 155 وسانكيان في 100,000 أورو. المهم هاد الكطورز الخوت تنظن غادي تزاد في البرونوستيك، وغادي نزيدو معاهم داك العود اللي جاي من ريكلامي فايت مغلب عليه هو السيس، تا هو نزيدو في البرونوستيك في لا سوربريز. في لا سوربريز الخوت قلنا من 1 حتى ل6، وقلنا 10، وقلنا 14. هذا تنظن 13 ستراسبورغ. إليمينيو الطريز هذا ونزو فقط هادوك الخيول ديالنا من 1 حتى ل6، ونزيدو معاهم 10 و14. تنظن 14 هو وقيلا هو المونيس غدا. ديرنيير سوكسي في الباركور 1.6.14. تنتمنى يكون اون فورم. فيرياسيون ديال البوا 8 15 6 1 14 6 7. ممكن الخوت 14 يطلع، ممكن النوامر اللي كيضربو 7 12 2 6 5. المهم الخوت هادشي اللي كاين، وان شاء الله الا كان شي جديد راه نحطوه الخوت في الديرنيير مينيت. تقبلوا مني تحياتي الاخوان، وشكرا لكم على المساندة ديالكم، ومع السلامة.